دمشق جوبر، 5/6/2013. الغارة الجوية التي استهدفت حي جوبر منذ الصباح الباكر. والله المفروض نحط فيها. بيجيبوا لنا البراميل اللي عندها. لأن كافة الوحدات، الطيران الحربي بالجو يا شباب، الطيران الحربي بالجو يا شباب.